رحلتهم إلى الإيمان فريدة بفرادة الإنسان. ظهرت كمثل الشمس حجة صدقنا، أو كالخيول الصافنات بشاني. يا أيها الناس اتركوا طرق الإباء، كونوا لوجه الله من أعواني. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج رحلة الإيمان. رحلتنا اليوم مع الأستاذ العزيز أحمد حسن من سوريا، فأهلا بكم من جديد، وأهلا بك أيضا أخي أحمد. نحن في ربوع قاديان الطيبة المباركة هنا في بلد المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. ننقل لكم رحلة أخي أحمد حسن إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية وإلى البيعة من هذا البلد الطيب، بلد المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. بداية مشاهدينا، دعونا نتعرف على من هو أحمد حسن الإنسان. أخي أحمد، أهلا وسهلا فيك. الله يبارك فيك. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. اسمي أحمد عبد الله حسن، من الشام، متزوج، عندي 4 بنات وصبي. الأصل من القامشلي، أكراد القامشلي. ما شاء الله. نعم. وعمري 33 سنة تقريبا. ومتزوج، عندك أولاد؟ متزوج الحمد لله، وزوجتي أيضا أحمدية بفضل الله تعالى. شو عندك أولاد ما شاء الله؟ عندي 4 بنات وصبي، وجيهة وسبيكة ورقية وخلود، والصبي اسمه الحارث. أهلا أبو الحارث. الله يبارك فيك. شو طبيعة عملك بالحياة اليومية؟ أنا بشتغل بلاط، بشتغل بالبلاط والحجر، تركيب البلاط وهيك قصص. جميل. ديكور. حياتك الروحانية والدينية قبل الأحمدية كيف كانت عندك؟ والله روحانية ما كان فيه ما في شيء اسمه روحاني، لكن دينية كنا متدينين من أهل السنة والجماعة على المذهب الشافعي. كنا أنا من عائلة كلها مشايخ، يعني جدي ملات. ملات، أيوة ملات. جدي كان إمام منطقة، وهو اللي درسنا الشريعة، لكن ما في شيء اسمه كان روحانية. يعني حقيقة. طقوس. ايوه، صلي مثل الناس. في مثل بالسوري بيقول على حسب السوق سوق، على هوى السوق بسوق. ف يعني ما كانش في هاي العلاقة الفردية الشخصية بينك وبين الله سبحانه وتعالى؟ لا، يعني كانت خلص هيك ابائنا وهيك اجدادنا. في شيء اسمه ستايل. ايوه خلص. في صلي، طبعا هو صلاة الفجر هيدأني إذا حدا بيصلي، يعني ما كنا نصلي الفجر في وقتها إلا نادرا يعني. الصلوات نحضرها نتأخر، المهم لازم تصلي. إيش النتيجة، إيش لازم تستفاد، إيش هي الروحانية، ما في هيك شيء، فقط لازم نصلي ليس أكثر. طيب كيف لأول مرة أحمد حسن عرف إنه الإمام مهدي مسيح موعود عليه الصلاة والسلام اللي كل المسلمين بينتظروه وهو فعلا جاء؟ مرة في يوم عيد الأضحى كان عندنا ضيوف، ومن ضمنهم كان ابن عمي حسن. ففي معاه أي سنة؟ سنة 2007، يعني في نصف 2007 تقريبا، يعني أو أكثر شوي، يعني ما دقيقة 100%. فهو طبعا أنا عم ضيفهم كونهم ضيوف عندي، فهو واحد ثاني بيصير ايضا من قرايبنا قاعدين عم يتشاحنوا، والاخر هذاك عم بيرفع صوته وبيعيط عليه، لكن هو يعني لاحظت كثير انه ركين، هذا يعني رصين راكز، ايه منضبط. وهذاك شتم فيما بعد عرفنا انه حضرة المسيح الموعود عليه السلام. فانا انفعلت كثير، انه ليش عم تسب، يعني انت لا تآمن ولا تبايع ولا، يعني ما كان في الحقيقة كلمة بيع، لكن انه
ليش عم تشتم مقدسات والزلمه عم بحكيك بكل احترام ورزانه وانت ما في غير تعيط وتسبسب. يعني انت بهذاك الوقت ما كنت في هذا الموقف اللي صار، ما كنت لسه واعي الامام مهدي مسيح موعود، كل ما في الامر من قريبك عنده معتقدات عم بحكي فيها لشخص اخر، وهذا الشخص الاخر ابدى عدم احترام. ايه نعم بالضبط. طيب ايش الموقف اللي فيه انت اكتشفت انه الامام المهدي والمسيح الموعود اللي بنسمع عنه وبنقرا عنه هو فعلا جاء وهو ميرزا غلام احمد؟ هلا وقت اللي صارت المسبات من طرف هذا هو الثاني كمان قرايبنا يعني، بس ما بدي اذكر اي شيء عنه، لكن فقلت له انه شو القصه؟ ليش هيك هذا الزلمه معصب عليك وعم يسبسب على مقدساتك؟ احكي لي شو السلافه، شو في؟ فهون هلا قال لي هو انه المسيح الموعود عليه السلام هو الامام المهدي اللي نحن بنآمن ببعثته بمجيئه اتى، وهو نفسه المسيح الموعود اللي بده ينزل في اخر الزمان. على فكره قبل ما تكمل، احنا هون عند مدخل المسجد المبارك القديم، من هون كان في درج ضيق يطلع من خلال المسيح الموعود عليه الصلاه والسلام والصحابه الكرام المسجد المبارك، وهي ازقه قاديان، على يميننا وعلى شمالنا حاليا هي دار المسيح. في ذلك الوقت طبعا كانت هذه البيوت موزعه بين حضره المسيح الموعود عليه الصلاه والسلام وبين اولاد عمه، ولكن كما انبأه الله تبارك وتعالى ينقطع اباؤك ويبدأ منك، فعلا انقطعت عائلة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ناحية أعمامه، وبقي هو وبقي نسله، فالآن كل هذه المباني هي لحضرة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. احكي لي مرة ثانية عن مشاعرك لما انصدمت هاي الصدمة أمام المهدي المسيح الموعود. ايه أنا قلت إنه شو عم تحكي؟ يعني مثل العالم، قلت إنه بكير علي الأفكار. فقال لي بدك جلسة لحالك؟ قلت له لا معلش يعني من دون جلسة احكي لي شو القصة. فقال لي فبلش يحكيني عن انه هدهد وجن. انا دورت براسي انه شو يعني تفسير القرآن الكريم، ايات قرآنية. قلت له يعني ما اجى الجن، ما في جن عفوا. قال لي ما في جن. انا اساسا كنت بخاف من الجن. انت انبسطت طبعا هذا الخبر. ايه قلت له هو شيء جيد انه ما يكون في جن، بس شو الادله؟ فقعدت هون انا وياه، من هون بلشنا الحوار عن قصة الهدهد وسيدنا سليمان عليه السلام، وعن الجن، وعن قصة المسيح انه ميت او عايش. فمن هون بلشت سلسلة الحوار بيني وبينه. طبعا الحقيقة هو المسكين يعني هو محترم جدا، ما كنت اخليه يكمل الفكرة. هاي النقطة اللي خلت الحوار بينه وبينه يطول، طال حوالي 3 شهور ونص. متسرع يعني ما يحكي لك فكرة تقاطعه. ايوه طبعا بفضل الله تعالى ما اسأت للمسيح الموعود عليه السلام لا في الكلام ولا في اي طريقة، لكن ما كنت اسمح له يكمل الفكرة، لسه هو بده يقولها. فبقول له وهي ثانية، طيب وهي، طيب اشرح لي هي، طيب. فهو المسكين داخ يعني بعد 3 اشهر من الحوار. طبعا الشيء اللي بيحكيه كنت اقاطعه واروح في الليل اسجل ايش بيحكي، ايش قال، واجيب له من كتب الموجوده اللي كانت لجدي اللي ورثناها منه. فكنت اراجع واجيب له الكلمات نقاط الحوار اللي اختلفنا عليها، وثاني نهار او ثالث نهار وقت ما الاقيه له تعال. فهو صار ينفر مني يعني، فانا صرت الاحقه. يعني بمعنى اخر انت مش جاي تبحث عن الحقيقه لعنده، انت جاي تثبت انه هو غلط بالضبط كيف ما كان. هو مبدأه انه بده يبين الحق وانا بدي ابين له الغلط. فهو يعني طبعا انا بلاط وهو دهان كمان، يعني مثلا بدك تعتبر كل اسبوع كنا نلتقي مره او مرتين بالكثير في ضمنها 3 اشهر. طيب بعدين ايش التحول اللي صار؟ هون بعد 3 اشهر ونص تقريبا داخ قال لي بدي اطلع لك القناه وانت احضر القناه، يعني مثل ما بيقول انه ما في منك امل. فقلت له ايه ليش لا، شو عليه متابعه. ايه اول يومين 3 بلشت اتابع. طبعا القناه هون في محدث وفي حوار مباشر، طبعا هو هذا اكثر برنامج كان سبب في بيعتي بصراحه. قد جاء مهديكم وظهرت آية
فاسعوا بصدق القلب يا فتياني. ظهرت شهادات فبعد ظهورها. طيب أخي، إذن فتح شباك جديد لإلك على الجماعة الإسلامية الأحمدية غير قريبك، هو القناة. هو بعد ما يئس منك قال أنا بعطيه القناة يتفرج عليها على الأقل، بقدرش يناقش هناك مقاطع. طيب شو صار بعدين؟ فأنا هي اللي بدي أقولها، إنه وقت اللي تاخذ وقتك بإنه تسمع الفكرة كاملة بيختلف عليك الموضوع كله. فوقت اللي أنا عم تابع القناة والأخوة عم بيحكوا في أفكار الجماعة، كل فكرة بيحكوها من عدة جهات، يعني مو والله مثل الأفكار القديمة إنه بس إذا نزلت عن قياسها بدها ترقيع، بيحكوها بعدة أشكال. فصراحة يعني تمسكت فيها بالقناة صرت لازمها. إدمان صارت إدمان أكثر من إدمان. اجي من الشغل، أنا عادة بس اجي من الشغل بفوت على الحمام، بتحمم، باكل، بقعد مع زوجتي أو بروح إلى هون مثل ما هو، بجي بقعد، خاصة أيام اللي بيكون فيه حوار مباشر. أنا بركز على الحوار المباشر أكثر شيء، إنه كنا يعني أكثر شيء تابع هي. فكرة ورا فكرة ورا فكرة، بدأت تتوضح الأمور. مثل اللي عم تعبي في مكان القديم عم بينزت وعم يتعبى عواضه جديد. فشوي شوي فكرة ورا فكرة واقتنعت. إمتى اقتنعت؟ في وقت الساعة 11:30 بالليل. طبعا بعد أيام. كم أخذ معك وقت تقريبا من المشاهدة؟ والله ما بتذكر. أشهر؟ لا يعني أكثر من شهر، كمان شهرين 3 شهر شهرين هيك يعني. فعم بتابع مثل ما بيقولوا اجتني الساعة 11:30 بالليل. قلت خلص من هون ودقيقة خطوة ثانية ما عاد في. الساعة 11:30 بالليل دقيت لابن عمي حسن بالتليفون، قلت له هلا بدي بايع. طبعا انا يا اما كان متسطح وقام جلس، يا اما كان بعده نايم وفاق. فقلت له هلا بدي بايع. قال لي شو صار لك جنيت؟ قلت له لا هلا بدي بايع. جنيت ما بعرف، بدي بايع. بالعربي ولا بالكردي؟ لا بالكردي. قال لي شو بك، شو صار لك مجنون انت؟ قلت له لا في هلا بدي بايع. فقعد يهدي فيني ويقول لي انه يعني مجرد انك قررت بايع فانت عند الله تعتبر انه بايع، طول بالك خليني للصبح بس. بده هيك كيف بلا عنه كمان، يعني مثل ما بيقولوا في اول القصه ما عرفته هلا كمان بعد ما بايع. ف الحمد لله. انا بدي نوقف هون عند هذا الموقف شوي. حاول هيك ادخل جوا عميق جوا نفسك واحكي لي ايش حكى احمد مع احمد بهاي اللحظه. يعني شو كان الحوار بينك وبين نفسك لما قررت انه خلاص انا احمدي والان لازم ابايع؟ يعني كيف استوت، كيف نضجت نضج هذا الموقف؟ هو انا اساسا ما انا قلت لك انا ابن ملايات، فكنت بقرا كل شيء كتب، مثل مثلا الان تاج العروس في تاج العروس، هذا كتاب جامع من 5 أجزاء. اي كتاب كنت امسكه او اي مجموعه كتب كنت امسكها كنت فورا اروح على اخر جزء، لانه ايش بيحكي هون؟ الخلاصه. خلاصه وفتن اخر الزمان. ايوه. فانا اساسا كان عندي خلفيه، والوضع اللي كنا عايشين فيه اساسا انا ما كنت يعني اي سنه كانت يعني هذا قرار بيعتك كان اي سنه؟ يعني في نهايات يعني بداية 2008 بايعت. بداية 2008 يعني بتتذكر إذا الفترة هي اللي انقطع فيها القناة فترة. يعني أنا قبل هيك كنت مبايع. أنا من هاي العلامة اللي أنا بتذكرها كثير منيح. طيب بعدين بعد ما بايعت رحت عند ابن عمك، المهم حكيت أخذني كان في هناك. نعم. يعني رحت عنده بالليل ولا استنيت للصبح؟ ما عم بقول لك، قنعني انه مجرد انك فكرت وقررت انك تبايع فانت عند الله تعالى ان شاء الله صرت مبايع. ف يعني هي الكلمة هدتني، خلتني اطول بالي. لثاني نهار رحنا لعند الاستاذ ابو ناصر الله يجزيه الف خير،
وهو له فضل كبير لترقينا الروحاني أيضا، ولتوصيل لب الفكرة أيضا لعقولنا كمان. فبايعنا. تمام. بعد البيعة مرت الأيام، أسابيع، أشهر، بدأت تلتقي بالإخوة وتحضر الصلوات ويصير في متابعة أكثر للقناة، وفي كمان تبادل خبرات بينك وبين الإخوة. طيب بعد ما قطعت فترة في الجماعة، كيف حسيت إنه أحمد يتغير؟ أحمد حسن قبل البيعة، أحمد حسن بعد البيعة، إيش أضافت لك البيعة على شخصيتك؟ هون في نقطة. كان في جلسات، وقت اللي يروح على الجلسة بتقول الأخوة اللي عم بيحكوا مالهم، يعني هم ما بيعرفوا شو عم بيصير داخل بيتي، لكن الكلام اللي عم بيحكوه كنت أحس إنه هن شافوا بالضبط إيش عم ساوي في البيت وعم بيحكوا عنه لعلاج هاي المشاكل. سبحان الله. فزوجتي طبعا على مرة واثنين وثلاثة من الجلسات هي الإنسان هدي. أنا كنت عصبي والكل بيعرفني، والدي حتى أبوي وأمي بيتجنبوني من عصبيتي، لكن الآن هديت. فكل ما مثلا ننقطع أكثر من أسبوع إنه ما نقعد هي الجلسة، مرتي تقول لي إيمتى بدها تصير عندكم جلسة؟ حاسس إنه مفعولها خلص، بلش يخلص. روح. فكنا الحمد لله تعالى بهاي الجلسات. أنا بدفع لك التاكسي بس روح. تقريبا. فكانت هاي الجلسات تشحننا بالهدوء والصبر، وايضا تعلمنا الاخلاص. طبعا نحن ما لنا ناس منظمين حقيقه، لا بنعرف ايش يعني نظام، فوضى في فوضى يعني. وهذا اللي المسلمين الان بمس الحاجه له، اللي هي الخلافه، اللي هي الانضباط. يعني قديش عدد المسلمين الان؟ هذا السؤال الثاني على فكره، كيف بتحس اثر الخلافه بحياتك؟ بس تتابع خطب امير المؤمنين، بتعرف امير المؤمنين هو يعني المحور، هو العمود الفقري. وجود الخلافه فينا هي العمود الفقري في الجماعه. نعم اكيد. وهي الراس تبع الجماعه، اللي يعني كلنا بندور حوالين هذا المحور. فكيف اثر الخلافه في حياتك؟ هلا حتما اكيد ما ممكن ابين هذا التاثير في الكلام. هذا الامر بحاجه مثل هلا وقت اللي فتت على الجماعه ما بعرف كل افكار الجماعه الحقيقه يعني، لكن بالالتزام مع سيدنا مع الخلافه شوي شوي الانسان بيرتقي حسب اخلاصه. الواحد هو بيرتقي، لكن يعني انه والله اقول لك ايش عم بيصير في داخله الانسان، هي مجرد رؤيه الخليفه في بعدين بتصير هي مو في اول الامر. بعدين مجرد رؤيه الخليفه هي بتغير النظام برنامج مخك. ايوه. طب كيف كان رد فعل زوجتك واهلك المقربين واصدقائك زملائك في العمل، يعني الدائره المقربه لك، كيف كان رد فعلها على بيعتك؟ هلا انا زوجتي وقت اللي صرت احمدي ما تركتها، كمشت خوانيقه وبلشت اشرح لها افكار الجامعه. هي قبل هيك كنت اشرح لها، يعني كل شيء افكار كنت اخذها كنت اجي اشرح لها اياها. هي بعد تقريبا بشهرين ونص 3 كمان بعتقد، يعني هذا هو هذا الوقت بايعت هي. انا كثير ما تاثرت. انا اهلي كونوا المشايخ واعمامي وحتى ابوي كثير ما له كثير مهتم في الدين، لكن هو بيصلي صلاته، لكن يعني انه ليش بايعت شو. لكن امي اكثر شيء شدت علي انه انا بتبرى منك اذا ما تركت هي الجماعه. حتى صاروا يبعدوا عني اخواتي الصغار انه لحتى ما تلعب على عقولهم. ايه يعني انا ما كنت اترك حدا. لكن زوجتي في هناك قصه جميله لزوجتي. وقت اللي بايعت ابوها، انا ليش بدي احكي عن زوجتي؟ لانه انا اساسا اهلي واضطهاد اهلي لإلي يعني ما بسميه كثير اضطهاد، لكن ابتعادهم عني وعدم يعني وتهديدهم. حتى امي انا قلت لك بدها تتبرى مني، انا ما كنت اعتبر انه هذا امتحان قوي بالنسبه لي، انه انا اساسا ما بهتم. شخصيتك قويه. نعم. في عندك استقلاليه عاليه. اي اللي خبرتك اياها. لكن زوجتي وقت اللي بايعت ابوها واهلها ما تركوها، حتى اللي يعني صاروا ما ينادوا لنا بالاسم يا كفار. فابوها ضغط عليها كثير، مره ورا مره، صبح يتصل فيها، بالليل يتصل فيها، دائما يتصل فيها انه اتركي هاي الجماعه. وهن بتاثروا كثير يعني
الجو اللي تربوا فيه انه الاب يعني سلطان حتما. فقالت خلص مثل ما بدك، ما قالت بدي اترك الاحمديه، قالت خلص مثل ما بدك، اللي بدك اياه بيصير. فقال يعني راح تترك الجماعه؟ قال لا، اللي بدك اياه بيصير، بس ما قالت له ايه. فوقت اللي قالت هي الكلمه وابوها هدي وسكر الخط، يعني بعد ما حكي كلمتين سكر الخط. فطلعت فيني قالت لي شو؟ انا ما حكيت شيء، بس قالت لي شو في؟ قلت له لا ما في شيء. قال انا مو غلطان، انا بس عم هدي. قلت له لا، نحن يعني بايعنا المسيح الموعود عليه السلام لارضاء الله تعالى، فاسال الله تعالى اذا هو كان رضيان عن هذا التصرف ولا لا. فقالت ايه. طبعا هو كان وقت متاخر، فصلينا وصلت، هي صلت ركعتين قبل ما تنام ودعت الله تعالى. فقت قبل صلاة الفجر وهي عم تصرخ وتفيق فيني، عم تهزني. في هلا بدي احكي مع ابي. انا كان طبعا ما كان في تليفونات هي اللي هلا بكثره، هو تليفون واحد بيقضي لكل العيله. فايه قالت لي هلا بدي احكي. قلت له شو في؟ ما هي اخذتني الجنان وقت 11:30 بالليل. فقالت لي هلا بدي احكي مع والدي. قلت له شو في؟ قال انا شفت بالرؤيا مثل ملاك اجا وجاب بايده مرايه. قالت لي شوف الملاك قال له انه شوفي حالك بالمرايه. قال وقت اللي طلعت على وجهي فوجهي صاير اسود ومرعب. فقال هذا هو الجواب تبعي بانها انه ما كانتش صريحه مع امر بيعتها. نعم. ففائت وبدها تحكي مع ابوها، يعني بعد نص ساعه حوار كان يعني بلش الفجر يطلع. فدقينا له، قالت لابوها قالت كل شيء قلت لك يا امبارح انساه، لاني انا شفت بالرؤيا انه وجهي اسود. لا هلا صار وجهك مره ثانيه اسود يا بنت الكذا. وبلشت انا احمديه. بس هلا هي الضربه اكلتها وما عادت هي القصص انه خلص. بعدين تحسنت الامور شوي شوي مع عائلتها ومع عائلتك. مع عائلتك. نحن جدي كان مربي، يعني بيخرج مشايخ. في شيخين عندنا، شيخ هادئ شوي نوعا ما، قرأ بعض كتب الجماعة وقال انه هدول الناس على الاقل بيشهدوا ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله، ما بيصير تكفيرهم. اما الثاني فكان في كتاب اسمه القاديانية والقادياني او هيك شيء، فكان يشتريون على حسابه ويوزع على الناس. هذا السبب الرئيسي اللي شعل العيلة كلها ضد الأحمديين بتكفيرهم وهيك. فمرة كنا قاعدين عند بيت أبوها لمرتي، فصار وقت المغرب، رحت أنا جبت لهم السجادات إنه صلوا. فصار الشيخ يصر علي لا تعال صلي معنا. قال لا بدي أصلي وراك. قلت له إذا بدي تصلي وراي تعال. قال لي لا والله ما بدي أصلي وراك. فالمهم كل واحد صلى لحاله. فقام أبوها سأل الشيخ، قال إنه شو بتقول بالأحمدية مو كفار؟ يعني طبعا مو بهاللهجة، أنا بترجم لك الكردي اللي انحكى للعربي الآن. فقال لا، ما بيصير تكفير مسلم. هذا الكلام اللي بيساويه مالا نايف هو لو كان الشيخ سيدا اللي هو يعني جدي كان عايش كان بهدلوا عليه، انه ما بيصير تكفر انسان مسلم بيقول لا اله الا الله محمد رسول الله. هون خلينا نكمل، نطلع للمسجد الاقصى والمنارة المسيح عليه السلام ونكمل. تفضل. قد جئتكم يا قوم من رب الورى، بشرى لتواب إذا لاقاني. أرسلت من رب الأنام فجئتكم، فاسعوا إلى بستانه الريان. طيب احنا الآن عم ندخل على المسجد الأقصى بقاديان، المسجد الأقصى القديم اللي صلى فيه المسيح عليه الصلاة والسلام، وصلوا فيه الصحابة طبعا الكرام. أخي أنا بعرف إنه في كثير من أهلك من أصدقائك بايعوا بعد بايعتك ومن خلال تبليغك لإلهن. عن مين نحكي يعني؟ مين من أهلك بايع بعد؟ هلا أول واحد بايع هو أخي، بعدين أخي الثاني اللي أصغر منه، بعدين أختي.
وفي أخ لي كمان بده يبايع كان، لكن ما سنحت الفرصة يبايع. وأخت كمان ثانية كمان قررت إنها تبايع، لكن أهلي بين ما عرضوها وهيك إيه، فللأسف يعني لا زالت هي مقتنعة في الجماعة الحقيقة يعني، ولسه بتحكي. وقت اللي اجي دائما تقول لي ادعي لي وكذا، لكن للأسف ما صار مناسبة إنها تبايع. طيب أخي أحمد، خلينا نختم هاي الحلقة بتجربة هيك لطيفة، ثمرة هيك قطفتها من بستان سيدنا أحمد عليه الصلاة والسلام بسبب يعني انضمام لجماعة المؤمنين وهي العلاقة الحية مع الله تبارك وتعالى. احكي لي هيك إحدى هاي اللطائف. راح أحكي عن تجربة على سيدنا الخليفة، صارت من خلال التواصل مع سيدنا الخليفة نصره الله. وهو انه كنت بعت لسيدنا الخليفة نصره الله انه يسمي لي بنتي، مولود جديد كان جاينا، فبعت له. بعتنا واجت البنت، هي كانت وقف نوها. فتأخر الرد سيدنا الخليفة 3 أشهر. ايوه. من عوايدنا نحن انه اذا الانسان ما يعني بعد ولادته فورا لازم ينحط له اسم. ايوه. يعطيه اسم. فصاروا ينادوا علي على البنت بينافي يعني بالكردي اللي ما لها اسم، ما عاد لها اسم، بلا اسم، ضاعت يعني هي بنت ضايعه. هذا الامر ازعج اهلي كثير، وزعج من ضمنهم اخي اللي كان قلت لك بايع جوان. فاخذني وكان هو يعني قال لي بدي اطلب منك طلب، وبحياتي ما طلبت منك، وبدي اياك تحلف يمين انه ما ترد لي هذا الطلب. فقلت له اطلب. قال لا بدك توعدني. فقلت له لا بدك تطلب، بركي ما قدرت. قال لي لا بدك وانت بتقدر ووعدني. فقلت له وعد. يعني هو كثير لجوج هذا. فقلت له وعد. فقال لي هلا بدك تسمي البنت. خلص. كم كان فترة على ميلادها صار معه؟ حوالي 3 شهور وشوي. 3 شهور هي بدون اسم. نعم. فمثل واحد اللي بيكت عليك مي باردة. فقلت ايش الطلب؟ انا بعت لسيدنا الخليفة وكيف بدي اسمي من عند نفسي؟ ولا ليش بعتت؟ فبلشت الافكار تاخذني وتجيبني انه شو اعمل؟ ايه هو شو الحل؟ وهو ما يعني ما يعطي مجال لي انه بدي بقى انه رده. لا بدك هلا. صار يمسكني بدك تسمي هلا. فانا اساسا ما كان عندي ايميل، كنت ابعت عن ايميل صديقي آزاد. ف يعني بلشت مثل ما بيقولوا بدي جهز حالي لانه قول الاسم ولا آزاد بيتصل فيني. قال لي لا قول. قلت له طيب بس لحتى رد التليفون راح قول طول بالك. فرديت فقال لي اجاك الرد من سيدنا الخليفة وسمتها خلود. سبحان الله. هي كثير بنفس اللحظة اللي انت مطالب فيها انه الان تسميه. فهذا ضروري انه الواحد يعني هناك رسائل ترسل لسيدنا الخليفة معلش الواحد يصبر عليها، لانه ثمراتها بتكون ألذ بكثير من ثمرات العجلة اللي بنهضى فيها. أخي أحمد حسن كثير شكرا. كيف نحكي كثير شكرا بالكردي؟ قال لك يسعد خوش اللي حكيته بالضبط. مشاهدينا الكرام بارك الله لكم على حسن المتابعة. كانت هذه رحلة الأخ الطيب أحمد حسن من سوريا، إلى أن نلتقي في حلقات أخرى إن شاء الله تعالى من هذا البرنامج المبارك رحلة الإيمان. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. رحلتهم إلى الإيمان فريدة بفرادة الإنسان.